احباب، نهاركم مبروك ان شاء الله. جيت اليوم avec une nouvelle vidéo. Bon, c'est une recette اللي درتها ديجا في لاشين تاع بنتي سيرين سردينه نتاع لو بان فوغاز، وكم دومونديتوها بزاف دونك حنعاودها لكم اليوم باسكو حنديرو للدار اوسي. انا البان فوغاز كيما نعرفوه كامل يجي مغبر بالفارينه من الفوق وعنده شكل سبيسيال. انايا ما نحبش نخليه هكذاك مغبر بالفارينه، نحب نزينو ندير له دي زو اي تو. بون سي ان غو انا بور موا باش كشغل يشهي لي زونفون ياكلوه، اون لي زونكوراج ا مونجي. بصح نتوما كيما تحبوا. نبداو ديريكتومون في المقادير. حنخدم بالبيتران، بصح هو اون رياليتي ما يحتاجش بيتران، شغل عبسه خفيفه، العجين تاعو خفيف. عندي هنايا كاس حليب دافي، نديرو معاه كاس ماء دافي لا كونتيتي اللي حبيتوها. عندي هنايا زراره كيما ولفتكم، هادو طلقوهم في الديبي. علاش؟ شغل دوك مع الماء دافي والحليب دافي يطلقوا النكهه تاعهم. عندي هنايا مغرف خميره تاع الخبز ومغرف سكر راهم مخلطين مع بعض، نديرهم باش يتفاعلوا. هنا واش نزيد؟ عندي مغرف تاع ماكله تاع حليب لحظه، درت مغرف برك باسكو درت كاس حليب دافي. دوك اللي ما عندوش لحظه يدير 2 كيسان حليب ديريكتومون، ما يديرش الماء. على بالنا بلي لحظه حتزيد له في البنه. اون بليس دو سا سي ان اميليورون لي اون بودر. حنا والفنا نقولوا لحظه سي دو لي اون بودر. واش نزيد هنا؟ انا حنكهو بزيت زيتون. دوك نتوما تحبوا ديروا الويل دوليف كيما درت انا ديروا، تحبوا ولادكم ما يحبوش زيت زيتون ولا ديروا زيت الويل دو تورنسول نورمال سونغو. عندي 3 مغارف زيت زيتون، تقدروا ديروا بليس. هكذا الميلونج. نزيد لهنا عندي باكي تاع لا لوفر شيميك، حتزيد تمدلو خفه. بلا ما نساو انا نسيتها المغرف تاع الخل، توجور ديروها في المعجنات تاعكم. اون كويير. دوك هكذايا نبداو نزيدو في الفارينه ونعجنو. سي ان بان تري فاسيل. انا ندير لو كروشي تاعي، نبدا نزيد في لافارين. الفارينه تاعي راهي مغربله، فوالا نعجنوها حتى تلتم. نسيت ما درتش الملح. انا في هذا لو ستاد ندير الملح، ما نديروش في الاول. علاش؟ باسكو عندنا الخميره باش ما يقتلناش الخميره. دوك لهنايا ندير الملح ديالي، فوالا ونكمل نعجن. هاي لك العجينه تاعنا تلمت، راهي ليجيرمون كولونت، ماشي حاجه ما تلصقش. هاي لك شويه برك شغل تحب تلصق وما تلصقش. هاي لك لاباط ديالنا كيفاش. دوك واش نديرو؟ لازم ندخلو يدناكم على بالكم. نحط شويه زيت في يدي، انا توجور حنخدم زيت زيتون. داكوغ، ندير لها من الفوق باش ما تربيناش هذيك القشره. نغطيها ونخليها تخمر، ومن بعد نعاودو نولو نحضروا لها الديكور تاعها، ومن بعد تشوفوه ديريكتومون. انا جو يوتيليزي شويه بصل، جو يوتيليزي اوسي زيتون، فلفل حلو، طماطم. نتوما واش عندكم؟ دي فروماج. ومن بعد نعاودو نولو باش نكملوها. بعد ما تخمر نكملوها ونزينوها. ولينا دوكا هاي لك لاباط ديالنا، شوفوا كيفاش خمرت. نحي لو ساشي. هنا يعني موجده تشكيله نتاع اللي نديكوري بهم، نحطهم لنا. دوك نوريلكم كلش. نحطو دابور لاباط تاعنا ومن بعد ربي يعمل تاويل. لو غولو تاعي
هكذا نخدمو الاس. نجي هنايا ندير شويه فارينه، فوالا، نحكم لاباط ديالي نهبطها. شوفوا كيفاش راهي خفيفه هايله كاع. فوالا جو ديغاز ما بات. شوفوا تخرج لنا اون بات هايله شابه. دوك هاد لاباط هادي تقدروا ماشي تخدموا بها غير لو بان فوغاس، ولا تقدروا ديروا بها ان بات بلوتو ان بات ان بان اوردينير، كم تقدروا ديروا بها دي سالي. دونك انايا هنايا جو لا بارطاج اون دو، تحبوا تبارطاجيو اون 3 كيما تحبوا. ندير وحده شويه على وحده زايده، باسكو علاه انا عندي سنيوه كبيره على سنيوه. نبدا في هذه هاي ليك، فوالا هاي ليك. دوكا هكا نخلوها شويه تريح، نزيدو نواسو لا دوزيام. سينو نديروهم، نقدروا نديروهم قد بعضهم سي فولي، نديرو شويه خشين. لا جو بريفير هكذا. فوالا نخلوها شويه تريح. هادي نغطوها نحطوها دو كوتي. هنا نفارينيو من تحت. السنيوه تاعي راني دايرت لها البابي، اللي ما عندهاش بابي دير جوست الزيت. دوك لهنا نوري لكم باش حنديكوري. عندي هنايا دي فروماج روج فاكولتاتيف، تقدروا ديروا اي فروماج. عندي بصل كي يطيب يمد بنا هايله. عندي فلفل حلو خضر، عندي فلفل حار، تقدروا تستعملوا فلفل الوان نتوما واش عندكم في الدار. عندي طماطيش، عندي زيتون كحل هذا، وعندي زيتون يفيلي. فوالا بيان سور بور لا دوغور عندي حبيبه بيض. فوالا دوك لهنايا نجو ندنيو هادوما ديالنا لنا ونحلو لاطاط ديالنا. دوك نحلوها على شكل بيضاوي. دوك مازال ما ريحتش مليح، ما حاش تمد لنا اليد. شوفوا ديجا دوكا هكا. دوك نوريلكم راكم تشوفوا لي بول. ها شوفوا لي بول، سادير لاباط تاعكم خفيفه هايله. نعاودو نفارينيو نحطو، ما تخافوهاش تخدموها كيما تحبوا. راكم تشوفوا جو لا مانيبول كيما نحب. عاونوا راكم توجور بالغولو باش ما تهلكوش كتافكم. دوك نسافها باسكو راهي تولي. بعد نحطها في البلاطو ونشوفوا كيفاش نخدمو. لو فوق تاعي راهو يسخن. هاي ليك لاباط ديالي كملت حليتها مليح، الاخرى راهي تريح. جو برون مون بلاطو، هاوليك راني دايرت له لو بابي. نرفد لاباط ديالي ونحطها ديريكتومون هنايا. نعاود نسقمها مليح. شوفوا اللي راهو مليح نحطوه للفوق. دوكا واش ندير؟ لاباط ديالي راهي هايله سي بون. دوكا نجيبو موس يكون قاطع ونبداو نشكلو لو بان ديالنا. هنا سيو توجور عطوه شكل تاع بيضه. استناو باش تشوفوا مليح. فوالا شكل تاع بيضه. دونك نجو لهنا نديرو نهبطو هنايا شويه، نديرو الفتحه تاعنا الاولى، نديرو في الفارينه الزوجه الثالثه. فوالا نزيدو هنا 1 2 3. هنا نعاودو نفتحو مليح
ونبدا. ديجا كم تشوفوا لاباط هاي تخمر. فوالا هاوليك نسيو نهبطوها شويه باسكو علاش تقدروا تزيدوا تفتحوها هنا في الوسط. نزيدوا له شويه العينو هنايا. اي فوالا on dirait une tête d'un monstre. دونك هكذا واش نديرو هنايا راهو واجد. في هذه المرحله تقدروا تكونوا قبل ما تقرصوه ديروا تغربلوا عليه الفارينه. هنايا ما ديروا بيض ما ديروا والو، تغربلوا عليه الفارينه وتبداو طيبوه ديريكتومون. انايا جو بريفير نزينو. على بالي كاين بزاف يقولوا لي نون البان فوغاس يجي جوست بلا فارين. toujours est-il je vous dis c'est pas une science exacte. انا جو بريفير نزينو سي بلو جولي. ممكن تحطوها على الطابله تاع رمضان ومام بهذه الطريقه. والله انا جميع واحد كلاها عندي ولا داه من عندي عجبو، ان شاء الله نتوما تاني يعجبكم. نزين ندهنوه بالبيض لهنايا. راني دايره جوست صفار البيض مع شويه انا ندهنو بالبيض تكون يدنا شويه خفيفه ونجو نبداو التزيين. فوالا ندهنوه الملح باش يخرج شباب ونبداو بسم الله نزينوه. نجي لهنا جو بوز ما طوماط كيما تحبوا. شوفوا اللي عندها لا باسيونس هاد المرحله تخليها لوليداتها. جو دي بيان اللي عندها لا باسيونس باسكو مع رمضان ماشي تقولوا لهم روحوا عاونونا من بعد تتقلقوا. اللي عندها لا باسيونس تخلي وليداتها لهنا هما يزينوا يتعلموا يدخلوا معنا شويه لا كويزين ايتو. هكذا لو فوق تاعي راهو شاعل على 200 الفوق والتحت افيك فونتيلي راهو يسخن ديجا. باسكو دوكا غير نكمل نزينها ندخلها للفوق بيسكا يتخمر اون ميم طون. نحبس هنا هذا نجي لهنايا لو فير. شوفوا ديجا لو جو دي كولور هذا يلعب دور كبير. يقول لك العين تاكل قبل اللسان ولا سي هنايا. المهم نكمل انا نزينو باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف ونولي لكم. شوفوا الخبز ديالنا هاوليك زيناه. ريغاردي لي كولور راهم يهبلوا. دوكا يا واش نديرو. دوك هادي تريح شويه من واحد 10 مينوت ندخلها طيب. ما بين الطيب هاديه نزين لا دوزيام تكون طلعت نزيد نطيبها. دونك كي ندخلها لو فوق مع الاول نخليها 200 من نطفيه الفوق نخليها غير من التحت. كي يفوتوا ابخي كاش 10 مينوت نعاود نشعلها نشوفها لا مازال ما طابتليش من تحت مليح نشعلها من الفوق ومن التحت ونخليها تكمل طيب في غيرتها. فوالا نتلاقاو ابخي كي يكمل يطيب الخبز ديالنا وتشوفوه ديريكتومون واجد. هاوليك بان فوغاز تاعي. شوفوا راهو واش نقول لكم مع الصيام ماشي غير يشهي. هاوليك هذه زوجه اللي درتها. شوفوا جات شويه خشينه على لا بروميير باسكو ريحت مليح. هاوليك الخفه ديالو جو دي با شحال خفيف. ها شوفوا نديري قطن. هذه درتها رقيقه بارابور الخبزه الزوجه. جربوه ان شاء الله يعجبكم. متاكده بلي يعجبكم. هاد لابغيونس اللي راكم تشوفوا فيها دهنتو بزيت زيتون بيسك درت زيت زيتون في العجينه. دونك زدت دهنتو بزيت زيتون سافا دوني دو غو ويزيد يمدلو طراوه. هاوليك واش نقول لكم. ولا عجبتكم لا فيديو ديروا جيم كومونتيو بارطاجيو مع احبابكم.
في لي جروب باش تعاون الفائده ونستفادوا كامل من بعضنا. تحتاجوا حاجه ولا دوموندي في لي جروب فيسبوك غوسيت ايكونوميك رابيد ولا لمت العائلات بالسمير وحسن، ou bien sur ma page Instagram cuisine ليلى زيان. هكذا نقول لكم صحة فطوركم والله يفرقنا بلا ذنوب.